هاي صح هيك لو لازم اسوي هالشكل؟ لا صح هيك. صح هالشكل. خلاص وقت الحكي انتهى، هسه وقت القتال. انا راح ابدي كلش من الكبير، من البطل. يلا تعالي مريم. مريم بطلة العراق. كاتها صح لو هيك لازم؟ لا صح. هاي صح؟ اي. اكيد؟ اي. الله، بعد وحده ثانية. الله. يلا يلا ورد، يلا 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 يلا. الله، wow. يابا تخوفون، حسوني كنا نتمنى طبعا حسوني يسويها، لكن للاسف حسوني شوية عنده اصابه، ان شاء الله رب العالمين يشفيه من عندها ان شاء الله ويكمل إن شاء. وعندنا له مفاجاة تخبل ان شاء الله، بس بالنهاية احنا ذني هسه بعد ندفن ذني، مو؟ ذني ندفن، انا عبالي بداية مال المنضده هاي. طلعوا لا مال تدريب، شو يسمون ذني؟ مضارب. شوفي من قلت انا مضرب يعني okay. يلا هسه خلينا نسوي احماء بسيط. هو شلون الاحماء يصير؟ اول شيء احماء يعني فتح هيك مرونة شوي. خلينا نسوي احماء. يلا يلا. اي كملوا حماء انتم بوحدكم. ايه يلا هسه شنو اكو فتح هسه؟ يلا نفتح. لازم افتح هالشكل ايضا؟ هاي نهايتي، صفقوا لي.